من البلد، مواطن من الناس المحترمين جدا. اتصلت بيه قال لي انت شغال؟ قلت له انا شغال كهربائي، فني كهربائي. فايه رايك؟ انا عايزك كانت تساعدني في الدفاع. كان شغال ماسك القسم التعيينات في الجيش. نعم نعم. ففعلا قال انا مش هقدر اساعدك الا بفنياتك، انا هقدمك الامتحان. ولا شافني ولا شفته لغايه دلوقتي. سبحان الله. ولا شفته لغايه دلوقتي. قال انا ما اقدرش. انا على التليفون قلت له بصراحه انا مش عايز الجا للمشاكل والفنادق والحاجات، مش عايز الجا للمشاكل. انا فعلا صيانه كنت شغال في المطعم ده ماسك الصيانه بتاعه الفندق، وما شغال في المطعم. نعم. الاثنين. صيانه الفندق بالليل بيديني 500 درهم والمطعم 1500 درهم. فجيت فعلا قلت له والله انا حاصل كذا كذا. قال لي تعالى انا مش هقدر اساعدك، لو انت كويس في شغلك هتتعين بدون ما اشوفك. صحيح. وفعلا لغايه دلوقتي ما شفتوش. قدم لي الامتحان مهندس مقدم كان ساعتها عبد الكريم. نعم. في المنطقه الوسطى. نعم. العسكريه. فعلا قدم لي، نزلت امتحنت، نجحت، نزلت الشغل، قعدت 5 سنين ما شاء الله في المنطقه الوسطى.